السلام عليكم ورحمة الله. المتتبعين الغاليين على قلبي، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. كيف كتشوفوا اليوم جبنا لكم قفاطن زوينين البنات، تشكيلات خطيرة وخياطه ديال المعلم انيقه يا البنات. كيف كتشوفوا جبنا لكم خياطة كتجي الخياطة هكا اللبسه بحال اللبسه مخزنيه، وكيجي عريض من كيجي évasé من الصدر، وكيجي عريض من القدام. الكميمات حتى هما كيجيو عراضين من اليدين ديالهم، والخياطه كتكون لهم في الكم ديال اليد. وقلنا نشاركوا معكم هاد الموديلات وهاد الالوان، نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم البنات. والى عجبكم البنات الله يجازيكم بخير، ديروا واحد ال like، ما فيها باس انت كتفرجي اختي، ديري واحد ال like باش هكا يطلع الفيديو للناس. واللي ما متابوناش يتابونا باش ان شاء الله يوصلوا الجديد. مرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالجداد، مرحبا بالناس الجزائر. السيدة اللي خلات لي التعليق مرحبا بك اختي والف مرحبا. المهم نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم الفيديوهات اللي كنقدم لكم، ومع فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى اللقاء، لنا موعد ان شاء الله.